اهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو جديد على قناه عبد الحق العلاوي في يوتيوب. اليوم غادي نهضروا على لي سونتر دابيل. مي قبل ما هادشي كامل بغيت نشكر الناس اللي صيفطوا لي دي ميساج اللي خلاو لي دي كومونتير زوينين، والناس اللي تابوناو ميرسي بوكو ومرحبا بالناس الجداد اللي يلاه غادي تابوناو معنا. غادي نهضروا على لو سونتر دابيل، مركز النداء كول سنتر بالانجليزيه، حيت مازال لحد الساعه كاين شي وحدين تيسميوه وزين الو. اليوم غادي نهضروا على سي كوا سونتر دابيل، كيفاش دير باش تدخل ليه، شنو هما لي زافونتاج، شنو هما لي انكونفينيون. بقاو معنا ما تزابيش. Zombie apocalypse. هاد الفيديو ديدي لكاع الناس اللي كانوا معايا في فون جروب في لو سيت سولي وفي كازا نيرشور. ميرسي بوكو شير زامي، وخاصة شعيب الخطابي اللي ديما كيساندني من نهار درت اول فيديو في يوتيوب. اليوم غادي نعاود لكم القصه ديالي في فون جروب في 2010 وفاش سالات في 2013. حتى انا شنو هما الافكار اللي كان عندي قبل ما ندخل ليها، وشنو هما الافكار اللي ولاو عندي من بعد، وشنو هما لي زيكسبيريونس اللي دوزت والطرائف اللي عشت فون جروب. اولا خصك تعرف ان السونتر دابيل ما فيهش غير الكاسك، يعني ما فيهش غير الو، فيه لو ميل وفيه لو تشات وفيه باك اوفيس، هذا الى جانب الخدامين الاخرين، يعني لي بوست اخرين مثلا اغاش يعني لي ريسورس هيومان الموارد البشريه، لا لوجيستيك، لا سيكوريتي يعني ما كاينش غير لو كاسك. هذه اولا. ثانيا خصك تعرف ان لو سونتر دابيل ما بين القطاعات القليله حاليا في سوق الشغل اللي كتعطيك كونطرا سي دي من النهار الاول، يعني كونطرا ما محدوداش في الوقت. حاجه اخرى كيعطيك لا ميوتويال يعني كومبليمونتير سونتي يعني التغطيه الصحيه، يتاسور لو ترونسبور تكون عندهم غالبا لو ترونسبور، كيعطيك لا كومبليمونتير ديال لا كيس دو روتريت لا سي ام ار، وحاجه اخرى كيعطيك لا سي ان اس اس بيان ايفيدامون. دونك هاد لي زافونتاج حاليا قليل فاش كتلقاهم في الشركات الاخرين. زيد على ذلك ان لو سالير طالع بارابور لو سميك اللي كاين في البلاد. وحاجه اخرى انهم يسو باز سور لو نيفو ديالك في اللغه اكثر مما كيتبازاو على لي ديبلوم ديالك، يعني افيك ان باك ولا ان باك بلس 2 تقدر تشد ان سالير ديال واحد اللي خدام باك بلس 5 في قطاع اخر. لو سونتر دابيل بين القطاعات القلال حاليا في المغرب اللي تقدر اون ميم طون تقرا معاه، يعني واخا تكون داخل ليه ان باك ولا ان باك بلس 2 تقدر تكمل قرايتك اون ميم طون، حيت لي زوغير عندهم فليكسيبل، يعني ماشي اوغير فيكس، ماشي دائما غادي تخدم من 8 ل 6. لا، سونتر دابيل كاينين كتسموا دي شيفت، يعني يقدر يجيك ان شيفت في الصباح، يقدر يجيك في وسط النهار، يقدر يجيك بالليل، وهنا كتقدر تنظم وقتك الا بغيتي تكمل القرايه اون ميم طون. زيد على ذلك تقدر تفاهم مع الناس ديال لو سونتر دابيل ويخليو لك مثلا لو ويكاند باش تقرا دير ان ماستر. وهذه كانت القضيه اللي كنت درت امون ايبوك، كنت خدام سونتر دابيل والسبت والحد كنت كنقرا الماستر ديالي. سونتر دابيل بين القطاعات القلال اللي لا بروموسيون تقدر تكون في ظرف وجيز، يعني تقدر تخدم معاهم 6 شهور ولا عام وتقدر تولي ماناجر، يعني تولي ريسبونسابل ديكيب، او بيان تقدر تولي فورماتور. هادشي اللي ما تلقاوش في القطاعات الاخرين اللي لو طون ديال لا بروموسيون تما كيكون على الاقل بين 5 حتى ل 10 سنوات. دابا نهضروا على لو كول سنتر، يعني لو كول الكاسك، نضربوا لي زابيل. هذا تينقسم لجوج، فيه لي ميسيون وفيه لا ريسيبسيون. لي ميسيون يعني انت اللي تخرج لي زابيل، وريسيبسيون انت كتستقبل لي زابيل. وهاد لي ميسيون مثلا تقدر تكون في لا فونت، تقدر تكون في لي سونداج وبزاف ديال لي زوطخ اكتيفيتي. ولا ريسيبسيون غالبا تتكون اما في سيرفيس كليون ولا في سيرفيس تكنيك، سيرفيس ابري فونت انسي دو سويت. دونك هادشي اللي كاين. دونك غالبا فاش تخدم في سونتر دابيل غادي يقول لك النهار الاول غادي تخدم اما في لي ميسيون اما في لا ريسيبسيون. هادشي الا ما دويناش على الباك اوفيس، لو تشات، الميلينغ ايتترا ايتترا. بطبيعه الحال ماشي النهار الاول غادي تبدا دوز لي زابيل. قبل ملي كتقبل في لونتروتيان وكتسيني لو كونطرا كتبدا لا فورماسيون. لا فورماسيون هنا تيوريك كلشي، فريمون كلشي، حتى كتدخل ما عرف حتى شي حاجه كتخرج مورا لا فورماسيون كل راسك عامر بلي زانفورماسيون. دونك لا فورماسيون فيها دو فولي. دونك لو فولي الاول كي كونسير لا كومونيكاسيون، يعني شنو هو لو ديسكور اللي غادي تادوبتيه مع لو كليون، يعني الكلام والهضره اللي غادي تبدا تناقش مع لو كليون. والفولي الثاني هو تو سكي اوتي، يعني لي مويان باش غادي تخدم، حيت بيان سور غادي يعطيك اورديناتور وفيه دي لوجيسيال ودي زوتي كيعلموك تخدم بهم وتيعلمك تخدم الماتيريال، وكيعلموك واحد القضيه كتسمى لا شارت، يعني شاك ابل كتكون عنده اون ترام كيبدا بونجور bienvenue ta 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 ta, tu te présentes. Après هنا tu commences à traiter avec le client, ou bien sûr غالبا تكون عندك واحد لو سكريبت ا ريسبكتي. قبل ما كتسالي لا فورماسيون تيديروا لك ان تيست كيكون فيه ان كويز، يعني سؤال جواب كسام،
وتيقدروا يديروا لك اون ايكوت، يعني كيتصنتوا لك لواحد الابيل ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. وهنا لو فورماتور و لو ريسبونسابل ديال لو بلاطو كيديروا لك ليكوت باش كتفاليدا. ملي كيديروا لك ليكوت وكيكون لابيل ديالك داز مزيان، هنا تو فاليدي وكدوز البلاطو، يعني غتبدا لا برودكسيون. سمحوا لي راه كاين شي كلمات غيفهموا غير صحاب السونتر دابيل، غادي نحاول نبسط ما امكن. ملي كتدخل لا فورماسيون ماشي ديريكتومون كتبدا تهضر، غالبا تدوز واحد الوقيته مع شي وحدين اللي ديجا قدام خدامين تما، وهاد المرحله تتسمى البينوماج، يعني كتجلس حداه وتيدير حداه كاسك وكتصنت ليه، ومره تتاخد دي زابيل. دابا كي تيدوز فورماسيون درت البينوماج صافي راه غادي نبدا ناخد لي زابيل، غتبدا تاخد لي زابيل، ولكن تيديروا معاك ان اسيستون، يعني كيكون واحد السيد قديم تيجلسوكم تيجمعوكم في بلاصه وحده وكتبداو اول نهار البيزيطاج ولكن تيكون معاكم واحد السيد اللي كياسيستيكم باش الا جاك شي ابيل وبعد فتره تقدر تدعق تقدر تخلع كذا، سي نورمال سورتو لو بروميير جور عادي ما تخلعش. النهار الثاني النهار الثالث غتولي بحال شي حوته في الماء تيكون معاك لاسيستون، يعني اوكا ولا تبلوكيتي كيجي كيعاونك. من بعد ديك الساعات كيدوزو لك واحد لو تيست اخر كيديروا لك ايكوت من بعد، وديك الساعات كتكون كونفيرمي. في الايام الاولى اللي كتكون صعيبه شويه هو الكليون كيهضر معاك، هو فرنسي كيهضر معاك بالفرنسي، راه انت تفهم الفرنسي ولكن ديفو كيهضر معاك بشي لهجه ديال شي منطقه في فرنسا. هنا كتلقى مشاكل، يعني اهم شيء تكون عندك خص تكون عندك ليكوت اكتيف. شنو هي ليكوت اكتيف؟ يعني ماشي غير كتصنت ولكن كتصنت وكتحاول تفهم و اون ميم طون تو ريبوندي وكتعطيه اسئله. مثلا تيقول لك مون تيليفون اي كاسي، كتقول ليه سي جو كومبرون بيان هنا تو ريفورمول votre téléphone est cassé, est-ce bien cela? تيقول لك وي. هنا كتسهل عليك القضيه. هاد القضيه اللي درتها من اليوم الاولى ما تلقاش هاد الصعوبه. الناس اللي تيقول لك السونتر دابيل تيأثر على النفسيه وان بنادم كيعيط لك وكيتشكى، سي نورمال، هذيك راه خدمتك، حيت الانسان ما تيعيط الا وعنده مشكل. ملي تكون عنده مشكل غالبا الاسلوب غادي يكون عنده شويه اما معصب اما مقلق اما زربان. دونك انت خصك دير في بالك انك انت خدام، يعني كدير واحد الخدمه، وهذاك السيد لو كليون اللي هضر معاك راه ما تيهضرش معاك كشخص ولكن تيهضر معاك كممثل ديال ديك الشركه. يعني الا عنده مشكل مع لوبيراتور ديالو وغوت ولا هضر معاك باسلوب شويه في الوقاحه، ما تاخذهاش بيرسونيل وقول راه كيعير الشركه وانت كتسلطها بجريمه ديال الماء. من بعد كدوز اسبوع ديال لي زابيل، كتكون تقريبا دوزتي شي 300 ابيل ولا 400 كتولي عندك واحد السلاسه في الهضره وما كيبقاش عندك مشاكل باش تحاور مع لو كليون، وكتولي تفهم ان راه معظم لي كليون راه فريمون الا عيط لك راه سيكو فريمون محتاجك وراه ما كيفهمش مزيان. اذا كتطور واحد الملكه كتولي كتعرف تحاور مع واحد الانسان اللي ما كيفهم حتى شي حاجه الا هضرنا مثلا في التكنيك. دونك واخا يهضر معاك كيقول لك بعض الخطرات شي حوايج انت ما كيدخلش لدماغك، يقول لك مثلا التلفازه ديالي ما شاعلاش، كتقول لي فين هو التليكوموند، تيقول لك ما عنديش تليكوموند، ولا تيقول لك مثلا شكون اللي بدل لي التصويره ديال التليفون ديالي، ولا تيقول لك مثلا شكون اللي مسح لي هذه، ولا تيقول لك مثلا علاش بدلت لي الكود بين. المهم الامثله لا تعد ولا تحصر. الناس اللي فايتين خدامين يقدروا يكتبوا كومونتير يكتبوا لنا بحال هادشي دونك ابخي كتقول انا راه كنفهم، دوكو غادي نحاول نهبط مع النيفو ديالو وما نتعصبش، حيت الا كنتي كتهضر معاه على اساس هو راه كيفهم كلشي هنا كتولي تتعصب، ولا بديتي كتعصب الايامات الاولى ما غاديش تكمل. بيان سور ليكيب ديال لي ماناجور ما كيخليوكش بوحدك، راه هما دائما تعيطوا لك تيديروا لك اون فورماسيون، ولي فورماسيون راه سون فريمون ديفيرسيفيين بزاف ديال القطاعات، راه ماشي غير في داك لو برودوي اللي انت خدام فيه، دي فوا تيديروا لك فورماسيون في كومونيكاسيون، في بي ان ال، في لو ديسكور، في الجيستيون دو ستريس وانت تقدر تطلب من الماناجر انك مثلا يصوب لكم ان موديول ديال شي فورماسيون اللي يدير لكم فيها فورماسيون عندكم شي مشكل ولا شي نقص. يعني ملي كتدخل لو سونتر دابيل وانت تتعلم، يعني ماشي النهار الاول دوزتي فورماسيون بقيتي غتعلم، لا هذا خطا. حاجه اخرى البرودوي اللي انت كتكون خدام فيه دائما تكون فيه دي نوفوتي، يعني تكون فيه التغييرات، دونك دائما غيكون دي فورماسيون. يعني راه ماشي من نهار كتدخل النهار الاول حتى انت دائما ابيل مورا ابيل، لا راه كيكونوا بزاف ديال الانقطاعات، كيكونوا بزاف ديال لي زوتر اكتيفيتي كونيكس و باراليل اللي كيخليوك دائما تخرج من داك لو ستريس. On sait bien que c'est un métier qui est un petit peu stressant, mais هما دائما تيديروا لك كيفاش يخرجوك من الستريس، تيديروا لي سورتي، تيديروا لي سواري، تيديروا لي تيم بيلدينغ، يعني تيديروا بزاف ديال لي زاكتيفيتي ديال الماناجمنت الجديد اللي كاين في الشركات العالميه. دونك اللي يمكن نضمن لكم انك ملي كتدخل ان سونتر دابيل لي كونديسيون دو ترافاي راهم مزيانين، الكرسي اللي تجلس عليه مزيان، البيرو مزيان، لورديناتور مزيان، الناس تيكونوا ان اكسيلون نيفو، تيكون النظافه لدرجه ان تقريبا على راس كل ساعتين كتجي لا فام دو ميناج وكدوز لك
السربيشه على البيرو وكدوزك الجفاف من تحت رجليك. دونك فريمون لهاد الدرجه وكلشي عندهم نقي، وتيوفروا لك البلاصه فين دير لو بتي ديجوني ولو ديجوني، يعني اون كونتين فيها الماكله وتقدر تجيب حتى الماكله ديالك، تلقى لي ميكرووند، كتلقى الثلاجات وكتلقى البلاكار فين تحط المسائل ديالك. فريمون اون سكي كونسيرن لي كونديسيون دو فيف سونتر دابيل سون اكسيلونت، يعني يكذب عليك كذاب الا قال لك العكس. كاين حتى الا بغيتي تروبوزي، الا بغيتي تشكا دير لا سيست، كاين لي ريلاكس، كاين دي فوتو. قبيله ان لو صالير طالع ديالهم، زيد على ذلك عندك لي زور سوبليمونتير، يعني تقدر تزيد بعض الخطرات يطلبوا منك ساعه ولا ساعتين تقدر تزيدها وتخلص عليها ماجوري، يعني اكثر من 50%. ولي بريم غالبا كتلقاهم نون بلافوني، يعني ماشي محدودين، ماشي مثلا الا وصلتي ل 1000 ولا 2000 درهم تقول لك لا صافي ما عندكش الحق، لا عندك سون فريمون دي بلافوني، يعني شحال ما درتي ديال لي زوبجيكتيف شحال ما الصالير ديالك غادي تزاد، وهذا الشيء راه ما تلقاوش الشركات العاديين. زيد على ذلك كاين واحد لافونتاج اللي قليل اللي كيرد ليه البال، هو انه تتعلم شي حوايج اللي ما كنتيش غتعلمهم في بلاصه اخرى. اولا اللغه ديالك تتطور، يعني بديتي بواحد النيفو انترميديير في الفرونسي، الا دوزتي عام ولا عامين سونتر دابيل تولي عندك ان فرونسي اكسيلون تو بارل كورامون. وتقدروا تلاحظوا الناس اللي دوزوا كيلكو زاني في سونتر دابيل راه يكونفيرمي لكم هذه القضيه. حاجه اخرى مثلا لو سونتر دابيل غالبا غادي تخدم في دي دومين اللي ما كاينينش في المغرب، دونك غيولي عندك واحد الثقافه عامه كومباري لي زوطر. مثلا خدمتي في اسيورونس تابع لفرنسا، ولا خدمتي في بنك تابع لفرنسا، ولا اوبيراتور تابع لشي دوله اخرى، غادي يوليو عندك دي زانفورماسيون اللي ما عندكش هنايا. ولا خدمتي مثلا في لاسيورونس ديال فرنسا يولي عندك المام بالقانون الفرنسي والقانون ديال لي زاسيورونس اون فرانس. يقدر تولي مثلا كتفهم في لا تكنيسيتي و تو سكي تكنولوجي، اللي خدمتي مثلا مع اوبيراتور ولا مع ان ريفوندور ديال ماتيريال انفورماتيك، هنا غادي تولي تفهم شي حوايج، يعني الا مشيتي تضرب غلف راه ما غاديش يقولبوك. اذا صراحه لي زافونتاج راهم فريمون كثار فريمون كثار. غادي نحاول نجاوب على الاسئله ديالكم في لا بروشين فيديو. دونك حاولت ندير لكم واحد التقديم بسيط على السونتر دابيل، شنو هما لي زافونتاج ديالو. ان شاء الله في الفيديو الجديد غادي نحاول نجاوب على الاسئله ديالكم، واي حاجه عندها علاقه بلو دومين ديال سونتر دابيل خليو لي ان كومونتير، انا غادي نحاول نجاوبكم، غنجمعهم كاملين في اون ليست وغادي ندير عليهم اون فيديو غادي نجاوبكم ان شاء الله. بيان سور الا عجبتك لا فيديو نيزيت با بارطاجي افيك كيلكان اللي شي واحد اللي كان مازال باغي يخدم في سونتر دابيل، صيفط ليه هذا الفيديو وقول ليه يدير صابوني ويدير الجرس باش تجي لا نوتيفيكاسيون ديال لا بروشين فيديو. جو فو ريميرسي، السلام عليكم ورحمه الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.